أتكلم من واقع تجربة عشتها طوال 7 سنوات في المجلس النيابي، وأعتقد بأن الأخ الأستاذ محمود فردان هو خير من يقوم بهذه المهمة، لأن المهمة تحت قبة البرلمان جدا صعبة، والمقام مقام تشريع، ولا بد من معرفة القوانين ومعرفة الأمور الخافية، ولا بد أن الشخص يكون له قرار مستقل وأن تكون له شخصية. فهذا ما وجدناه في الأستاذ محمود فردان، حيث وجدناه عن قرب وعايشناه، فوجدنا منه الإخلاص والتفاني والالتزام. فلذلك نؤكد على كلمة الالتزام باعتبارها أنها هي الأساس والفيصل في قبول هذا الشخص وترشيحه لقبة البرلمان، فنسأل الله له التوفيق.